في هاد الفيديو غادي نشوفو واحد كومبوزو تري امبورطون اللي هو كوندنساتور. كوندنساتور هو واحد كومبوزون كنستعملوه بزاف في الالكترونيك، وكنديرو حتى لي موتور مونوفازي باش نديكاليو لا طونسيون، نديرو واحد ديفازاج بين لو كورون. المهم احنا درس ديالنا هو غنتكلمو على الكوندنساتور. الكوندنساتور هو فيه دوز ارماتير كونديكتريس. غادي نرسمو واحد الشيما هكا، واحد الرسم باش نبينو. هذا دوز ارماتير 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 بوزيتيف، هادي نيجاتيف. وكاين واحد ليزولمون هنايا في الوسط، ليزولون وهاد بوزيتيف فيه بليس موا بليس بليس، هادي فيه كتجمع لي موا. هاد ارماتير هي عبارة عن صفيحة هكذا، كنحسبوها متر كاري. هذا ليزولمون يتسمى ايزولون الكتريك ديليكتريك، ايزولون ايزولو الكتريك ديليكتريك. هذا كنحسبوه بالدي، يعني بالمتر، يعني شحال من المتر، يعني شحال من المسافة بين هاد الارماتير وهادي. غادي نديرو واحد علاقة، واحد لا فورميل، كنشوفو لا كاباسيتي ديال لي زارماتير شحال كيهزو، يعني هاد الكوندنساتور شحال تقدر تستوكي. لا شارج سي كتساوي هاد سميتو هاد لي زولمون. باش درنا لي زولمون هنايا، واش درنا بورسولين ولا درنا بلاستيك ولا درنا الزاج، المهم و كنضربوها فوا هاد المساحة ديال هاد الارماتير، هادو بجوج بيهم إس. هادي كتحسب متر كاري، متر كاري مقسوم على دي، يعني هاد لا ديستونس بين زوج ارماتير. هادي بالمتر. هذا ديليكتريك. ديليكتريك كل ايزولون عندها النمرة ديالو. يتسمى هذا بهذا المصطلح ديليكتريك. هذه لا كاباسيتي يعني كتسمى قدرة التخزين. قدرة التخزين يعني باش كنعاود تاني باش كنحسبو يعني شحال مستوكية، كنحسبوه بواحد لا فورميل كولومب. كتسمى الواحد ديال كا، واحد ديالو كولومب. كتساوي سي، هاد سي هذا فوا لا طونسيون، لا طونسيون اللي عطينالو في هاد لي بورن هادو شحال كيوصلها. هاد الوحدة ديال الكوندنساتور هي الفراد.
فرض هادي لا طونسيون الفولت. الفولت هادي هما لي لا فورميل باش كنحسبو لا كونتيتي ديال لا شارج لي مستوكي، الالكتريسيتي لي مستوكي. هاد لا فورميل كنحسبو بيه سوا لو كوندونساتور في مونتاج اون سيري ولا اون باراليل، كنحسبو بهاد لا فورميل. هاد لا فورميل كاين الفرق بين كوندونساتور اون سيري و اون باراليل ماشي كيف. دابا غادي نديرو واحد المونتاج لي اون سيري مثلا. مونتاج اون سيري نديرو لي كوندونساتور، هذا هو السامبول ديالو في الشيما. نديرو مثلا 3 ديال لي كوندونساتور سي ان سي دو سي 3، غير 3 مثلا اكزومبل باش نحسبو لا كونتيتي ديالهم شحال. عندنا نحسبو لا طونسيون توتال ديالهم اي، نحسبو لا طونسيون ديال هاد ديال كوندونساتور سي ان اي ان زائد اي جوج زائد اي 3. دابا هادي كنحسبو لا طونسيون بين هاد لي بورن و هاد البورن شحال صافي. ولا نحسبوه غادي نبسطو بطريقة أخرى، نديرو ك هاد العلاقة هادي ك على سي ان زائد ك على سي جوج زائد ك على سي 3. هادي هي هادي. نديرو عاوتاني بطريقة أخرى، ك كتساوي سي ان زائد واحد على سي جوج واحد على سي 3 فوا اي. هادو نديرلهم هكذا بالمعقوفتين، اي كتساوي ك على سي ايكيفالون. سي ايكيفالون حسبناها حيت ملي كيكونو المونتاج اون سيري كنديرو واحد على اس، حيت اون سيري ماشي بحال لي ريزيستونس. لي ريزيستونس كدير هادي زائد هادي زائد هادي، ولكن في كوندونساتور لا، كتولي العكس، كيما بحال كنحسبو ريزيستونس اون باراليل، حنا كنحسبو كوندونساتور اون سيري بهاد الشكل. هتشوفوا الفرق في مونتاج باراليل. نديرو مونتاج باراليل، مونتاج باراليل. هذا سي ان سي دو سي 3، هذا مونتاج باراليل. باش نحسبو لي ريزيستونس عفوا لي كوندونساتور، ما كنديروش هاد القاعدة اللي درنا هنايا. هادي عندها قاعدة سهلة، هاد نحسبو عند هاد لا فورميل ك تساوي سي في اي
غادي نحسبو سي تساوي ك على اي كتساوي سي سي ان بلس سي دو بلس سي تروا. هذا ايكيفالون، سي ايكيفالون. عاوتاني الكا كنحسبو ك ايكيفالون كتساوي ك واحد بلس ك جوج بلس ك تروا. هادي غادي نبسطوها كتساوي سي ان فوا اي زائد سي دو فوا اي زائد سي تروا فوا اي. غادي نزيدو نكتبوها بشكل اخر، كنديرو سي ان بلس سي دو بلس سي تروا فوا اي، حيت اون باراليل عندهم نفس لا طونسيون. هنا في اون سيري كاين واحد لا فورميلا اخرى كنحسبو بيه لا كونتيتي. نديرو ك كتساوي اي الكورو فوا لوطون الوقت. هادي كونتيتي ديليكتريسيتي ستوكي. دابا كنديرو المونتاج بحال هكا ولا اون باراليل، غير ملي ما كنلقاش داك لا فالور ديال الكوندونساتور اللي بغينو وكنديرو جوج ولا ثلاثة باش نحصلو على داك لا فالور. وباش نحصلو خصنا نحسبو نديرو لا كالكيل، حيت ماشي بحال ريزيستونس. في ريزيستونس هاد لا فورميل كنديروهم في اون سيري وهادي كنديروها اون باراليل. دابا ولاو العكس، تقلبو. هادشي اللي في كونديساتور. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشرحو شحال هادي الوقت كيديشارجاو و كيتشارجا.